في الحرب الروسية الأوكرانية الأخيرة، من المعروف أن الجيش الروسي يفتقر إلى أسلحة موجهة عالية الدقة، لكن من بين الصواريخ القليلة الموجهة عالية الدقة التي أطلقها الجيش الروسي، كان أحد الصواريخ قاتلاً بشكل أساسي، نسف المقر الأوكراني في خاركيف، وتم اعتراضه دون جدوى تقريباً في الحرب الروسية الأوكرانية. ما الذي يميز هذا الصاروخ؟ ما أريد أن أقدم لكم اليوم هو صاروخ اسكندر البالستي أرض الشهير. وبالحديث عن تاريخ الصاروخ، علينا أن نذكر معاهدة أييناف الأمريكية السوفيتية خلال الحرب الباردة. في ذروة الحرب الباردة، الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي بالإضافة إلى تجهيزها بعدد كبير من الصواريخ العابرة للقارات، ولكن أيضاً طورت وجهزت عدداً كبيراً من الصواريخ البالستية متوسطة المدى والصواريخ البالستية قصيرة المدى. في بداية هذه الصواريخ المثبتة، معظمها رؤوس نووية قوية جاهزة للإطلاق ضد الأهداف العسكرية المهمة لبعضها البعض، مقارنة بالصواريخ البالستية العابرة للقارات. من إقلاع الإطلاق إلى الوصول أخيراً إلى الهدف المقصود، تستغرق العملية ما لا يقل عن 25 إلى 35 دقيقة، وخلال هذه الفترة يمكن تنفيذ الإنذار المبكر والدفاع بشكل كامل من خلال الأقمار الصناعية ورادارات الإنذار المبكر الاستراتيجية، ويمكن للأفراد المهمين أيضاً الاستفادة من هذا الوقت. إن الهروب للمخابئ تحت الأرض شديدة التحصين، والصواريخ البالستية المتوسطة المدى والقصيرة المدى من الإطلاق إلى إصابة الهدف غالباً ما يحتاج فقط إلى 3 إلى 7 دقائق من الوقت، ومعظم الوضع قد فات الأوان للتحذير. حتى لو تم تلقي الإنذار المبكر، فقد فات الأوان للاختباء في المخبأ الذي تم ضربه. لذلك، إلى حد ما، قصير ومتوسط المدى الصواريخ البالستية أكثر صعوبة في التحذير والدفاع عنها من الصواريخ البالستية العابرة للقارات. ولهذا السبب تعلق الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي أهمية أكبر على تدمير الصواريخ قصيرة ومتوسطة المدى من التفاوض على الصواريخ العابرة للقارات. في عام 1987 وقعت الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي معاهدة أييناف، ودمر الجانب السوفيتي أكثر من 1500 نموذج متعدد من الصواريخ البالستية متوسطة المدى، في حين دمرت الولايات المتحدة فقط أكثر من 800 صاروخ بالستي متوسط المدى، بما في ذلك صواريخ بيرشينغ وصواريخ توماهوك الأرضية. فمن الواضح أن تدمير الاتحاد السوفيتي السابق أكبر بكثير، والتدمير في وقت واحد تقريبا جميع الصواريخ البالستية متوسطة المدى التي يصل مداها إلى 550 كيلومترا والي نطاق 550 كيلومترا. نتيجة لذلك، لم ترث روسيا أي إرث من الصواريخ البالستية متوسطة المدى للاتحاد السوفيتي السابق. ومنذ نهاية الحرب الباردة، ظهر اتجاه جديد في العالم. تم تجهيز معظم الصواريخ البالستية قصيرة ومتوسطة المدى ذات الرؤوس الحربية النووية في الماضي تم تغييرها إلى رؤوس حربية تقليدية، ويمكن استخدامها بثقة في معظم الحروب المحلية دون التسبب في خطر الحرب النووية. ويمكنها الاستفادة الكاملة من مزايا ضربات الصواريخ البالستية السريعة والمقاومة العالية للمقاومة، بينما روسيا كقوة عسكرية تقليدية تجد للأسف أنها لم ترث صاروخا بالستيا تقليديا نظاميا. بعد تفكك الاتحاد السوفيتي السابق، تم قمع روسيا من قبل الولايات المتحدة والناتو إما علنا أو سرا، وكان الوضع الأمني يتدهور يوما بعد يوم. وفي عام 1994 اقترح الناتو خطة توسع شرقا، والتي حفزت إلى حد كبير أعصاب روسيا الحساسة. وكان علي يلتسين أن يتفاعل خلال تنصيبه الرئيس الروسي لدعم مكتب تصميم كيريان في تطوير الصواريخ البالستية قصيرة المدى. لذلك في التسعينيات، أطلقت روسيا مشروعا جديدا للصواريخ البالستية القصيرة المدى، والتي تم تطويره على أساس صاروخ أوكا التابع للاتحاد السوفيتي السابق. وتم تدمير صاروخ أوكا بسبب عدم الامتثال لمعاهدة أييناف في الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي لاستئناف مفاوضات الأسلحة النووية الأوروبية متوسطة المدى في ذلك العام، بما في ذلك 106 قاذفات صواريخ أوكا و306 صواريخ أوكا. وتم تدمير خطوط إنتاجها إلى جانب معظم رسومات التصميم بالكامل تحت إشراف خبراء أمريكيين. وتم تحفيز مصممها سيورجا بافلوفيتش بعمق. بعد استلام مكتب تصميم كيريان المهمة، كان المصمم المستأجر هو المصمم الأصلي لصاروخ أوكا، بافلوفيتش، الذي واجه خط إنتاج صواريخ أوكا المجزأة بعد استلام المهمة. وقاد بافلوفيتش البالغ من العمر 73 عاماً الطلاب للعودة لجمع المعلومات وزيارة الأفراد الذين شاركوا في تطوير صاروخ أوكا، واستعادوا تدريجياً رسومات التصميم الكاملة. وأدى المشروع الجديد في النهاية إلى ولادة سلسلة صواريخ سكندل الحالية. والاسم الرمزي لحلف الناتو هو فاصلة إساس شرطة 26 بالاختبار إطلاق النار في عام 1995. تم الإعلان رسمياً في عام 1999. ويبلغ طول الصاروخ 7.3 متر، قطره 0.92 متر.
وهو مجهز بمحرك صاروخي يعمل بالوقود الصلب أحادي المرحلة، مما يوفر الوقت للتزود بالوقود أثناء الحرب. بالإضافة إلى صاروخ إسكندر نفسه، هناك مجموعة كاملة من نظام أسلحة صواريخ إسكندر، بما في ذلك مركبة إطلاق الصواريخ المتنقلة الأرضية، ومركبة تحميل الصواريخ، ومركبة القيادة، ومركبة الصيانة الفنية، ومركبة دعم حياة الأفراد. وما إلى ذلك، مركبة إطلاق الصواريخ المتنقلة الأرضية تعتمد شاسية شاحنة بعجلات مع إمكانية التنقل على الطرق الوعرة، تحمل كل مركبة إطلاق صواريخ متنقلة أرضية صاروخين يطلقان عمودياً. وبسبب الإطلاق المثبت على مركبة، صواريخ إسكندر البالستية التي تستغرق 4 دقائق فقط من نشر المعدات إلى التحضير للإطلاق، حتى لو كانت قد دخلت للتو موقعاً جديداً، فإنها تستغرق 6 دقائق فقط من حالة السير إلى حالة الإطلاق. لذلك فإنه يتمتع بميزة وقت التحضير القصير للإطلاق. ويمكن أيضاً إطلاق صواريخ إسكندر البالستية بشكل مستمر، ويمكن إطلاق صاروخ آخر بعد دقيقة واحدة من إقلاع صاروخ واحد. إذا أطلق لواء صواريخ إسكندر معاً يمكن تشغيل تأثير الصواريخ، ويمكن نقل مركبة إطلاق الصواريخ المتنقلة الأرضية بسرعة من موقع الإطلاق بعد الإطلاق، مما يحسن من القدرة على البقاء في الحرب. ويتراوح مدى صاروخ إسكندر بين 50 و480 كيلومتراً، ورأس حربي يزن 480 كيلوغراما، ويمكن تجهيزه بقنابل متفجرة وقنابل حارقة، وقنابل خارقة للأرض، وقنابل سحابية، وذخائر صغيرة، وأنواع مختلفة أخرى من الرؤوس الحربية وفقاً للمهمة الفعلية والسمات المختلفة للهدف. واستخدام صواريخ إسكندر لمهاجمة أهداف نموذجية مثل مواقع إطلاق العدو والمطارات ووكالات القيادة. عادة ما تكون هناك حاجة لصاروخ واحد أو صاروخين فقط، والقدرة على الضرر هي 2 إلى 3 مرات من نظام الصواريخ التكتيكية للجيش الأمريكي. صاروخ إسكندر البالستي المجهز برادار الموجات المليمترية، باستخدام التوجيه الطرفي لنظام غلوناس عبر الأقمار الصناعية، وتحسين التوجيه بالقصور الذاتي وتوجيه مطابقة المشهد، بحيث يكون للصاروخ دقة عالية جدا. عند استخدام التوجيه بالقصور الذاتي وحده، تكون دقة الضرب على مدى 280 كيلومترا، الانحراف الاحتمالي الدائري حوالي 30 مترا. عند استخدام القصور الذاتي بالإضافة إلى توجيه مطابقة المشهد، يكون انحراف الاحتمال الدائري لدقة الضرب نظريا أقل من 2 متر. بالإضافة إلى استخدام مواد مركبة خاصة، فإن جسم القذيفة لصاروخ إسكندر فريد من نوعه للغاية في المظهر والهيكل، وشكله يشبه المخروط. وبعد الإطلاق فإنه يرمي بسرعة الجزء البارز من السطح لجعل القذيفة أكثر استدارة، وبالتالي تقليل منطقة انعكاس موجة الرادار للصاروخ وزيادة صعوبة اكتشاف الرادار. في الوقت نفسه يقوم الصاروخ بمناورة الانحراف عدة مرات عن سطح الإطلاق أثناء الطيران. يصل الحمل الزائد للصاروخ أثناء المناورة إلى 30 بي. لذلك حتى لو تم اكتشافه بواسطة الرادار وتم اعتراضه، فإن الحمل الزائد للصاروخ المعترض يجب أن تصل إلى 2 إلى 3 مرات من الصاروخ القادم، مما يجعل العديد من الاعتراضات غير قادرة على اعتراضه. بالإضافة إلى نظام صواريخ إسكندر القادر على إطلاق الصواريخ البالستية وصواريخ كروز، ويمكن أن يجعل نظام الدفاع الصاروخي للعدو ينتبه لشيء ويفقد شيئا آخر لتقليل من احتمالية الاعتراض. يرث صاروخ إسكندر أيضا خصائص الأسلحة السوفيتية المتينة، ولا يتطلب صيانة كبيرة لمدة 3 سنوات في ظل الظروف الميدانية، مقارنة بنفس النوع من الصواريخ الغربية لديها قابلية تطبيق أفضل، ولكن أيضا أكثر قدرة على التكيف مع البيئة السيئة. صاروخ إسكندر البالستي لديه 3 نماذج. استخدام روسيا الخاص لنوع النشر لنوع إي الذي يبلغ مداه 480 كيلومترا، ونوع إسكندر كيه المحسن يصل إلى 2000 كيلومترا. يبلغ مدى النسخة التصديرية من النوع إي 2805 كيلومترا، والتي يمكن أن تحمل رؤوسا حربية تقليدية ورؤوسا نووية. على الرغم من أن صاروخ إسكندر كان قيد الخدمة رسميا في بداية هذا القرن، إلا أنه كان ينبغي على روسيا تجهيزه بكميات كبيرة. لكن في الواقع لم يتجاوز عدد الصواريخ المجهزة حتى الآن 4 تلوية إطلاق، والعدد الإجمالي للصواريخ المبلغ عنها هو أقل من 400، مما أدى إلى مثل هذا الصاروخ البالستي شديد الخطورة. من الواضح أنه لا يكفي في المعركة الشرسة الحالية بين روسيا وأوكرانيا. هل تعتقد أنه إذا كان لدى روسيا ما يكفي من هذه الصواريخ، فلا يزال بإمكان أوكرانيا الدفاع عن كييف؟ لا تتردد في نشر آرائك في قسم التعليقات.